السلام عليكم. أرحب بكم أصدقائي في حلقة جديدة من حلقات قناتكم BM Chan. قبل أن نبدأ، إن كنت أول مرة تشاهد قناتنا فلا تتردد في الضغط على زر الاشتراك وتنضم إلى عائلة BM Chan. وإن كنت من أوفياء القناة المرجو الضغط على زر الإعجاب لكي نستمر في تنزيل دروس وتمارين أخرى. تأكد أن معك دفتر وقلم ولنبدأ على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب بكم مجددا في حلقة جديدة من حلقات قناتكم التعليمية BM Chan. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نشوفوا واحد التمرين جديد في الترانسفير تيرميك. مدة طويلة ما خدمناش شي تمرين في الترانسفير تيرميك، داكشي علاش قلت غادي نخدموا إن شاء الله واحد التمرين هذا النهار باش الإخوان يتذكروا دائما العلاقات اللي كنحتاجوهم في هذه المادة هذه. لكن بداية بغيت نشير لواحد زوج ديال النقط. كاين بعض الإخوان اللي هما عاد التحقوا بالقناة، يعني ما كيعرفوش بعض النقاط اللي كنت شرط لهم سابقا في الفيديوهات اللي سبقوا، هو أنه ما غاديش يمكن لي أنني نقدر نجاوب على كاع الإخوان اللي كيراسلوني، لأن كيوصلوني العديد من الرسائل في لاباج ديال الفيسبوك. بعض الإخوان كنقدر نجاوبهم لأن كتكون أسئلة بسيطة، ولكن بعض الإخوان كيصيفطوا لي تمارين وكنت شرط مرارا وتكرارا هذه النقطة. يعني أي تمرين غادي يوصلني كما هو بلا ما يكون الإنسان دار عليه شي مجهود ولا حاول أنه ياخذ وقت ديالو باش يحل داك التمرين هذاك، راه ما غاديش نجاوب نهائيا على هاد الرسائل. وكنظن أنه بديهيا، لأن الإخوان كيوصلوني بزاف ديال الرسائل. الا كنت كل ميساج كنحاول انني نجلس معاه مده باش نحل التمرين اللي وصلني، ما غاش نقدر نكمل نهائيا. داكشي علاش قلت للاخوان اللي كيدير المجهود وقدر زعما غير نعاونو ماشي نحل التمرين، مرحبا، ما كاين حتى شي مشكل. ولكن الاخوان اللي كيصيفطوا لي التمارين كما هما وكيطلبوا مني انني نحل هذوك التمارين، غادي نقول لهم سمحوا لي الاخوان، ما غاديش نقدر على هذا الشيء. وكنظن ان هذا الشيء اللي كنشوفه في القناه راه بالنسبه للاخوان اللي مهتمين بالدومين راه يكون كافي جدا انهم يقدروا يديروا المجهودات ويحلوا التمارين بنفسهم. دونك هذه هي النقطه اخواني اللي كنت باغي نشير لها ان شاء الله. وباش ما نطولش عليكم والفيديو ما يكونش طويل، غادي ان شاء الله من بعد الفاصل غادي نبداو نقراو لي النص ديال التمرين ونشوفوا العناصر ديال الاجابه، ما تمشيوش بعيد. اذا كنرحب بكم اخواني اخواتي مجددا. التمرين ديال اليوم كما قلت سابقا غادي يكون ان شاء الله في لو ترانسفير تيرميك، و اكزاكتومون غادي نشوفوا لو فلو ايشونجي اونتر ان مور اي دو لير اون كونفيكسيون ناتوريل. دونك في هذا التمرين نتمنى ان الاخوان يجيبوا واحد الدفتر واحد الستيلو، لان غادي يكونوا بزاف ديال العلاقات اللي غادي نخدموهم في هذا التمرين، وغادي يكون مختلف على التمارين اللي كنا شفناهم سابقا، لان كانوا شويه بساط. هذا التمرين غادي نفوتوا بزاف ديال المراحل وبزاف ديال العلاقات باش نوصلوا للنتيجه النهائيه ديال هذا التمرين هذا. دونك على بركه الله غادي نشوفوا لي نونسي ديال ليكزارسيس. Le mur d'un bâtiment à 6 mètres de haut et 10 mètres de long sous l'échauffement dû au soleil. Sa température extérieure atteint Tm, yani T mur, égale à 40 degrés Celsius. La température ambiante extérieure est Tr égale à 20 degrés Celsius. Les caractéristiques thermophysiques de l'air à la température de 30 degrés Celsius. Donc on a واحد الملاحظه يا اخواني، كنعرفوا بان لي كاركتيرستيك thermophysique كيتغيروا مع لا تمبيراتور. دونك حنايا خدينا 30 degrés Celsius اللي هي لا موين ما بين لا تمبيراتور ديال لو مور و لا تمبيراتور ديال لير. داكشي علاش اختارينا دونك لا موين باش ناخذوا دونك لي كاركتيرستيك في هاد لا تمبيراتور. دونك عطاونا لا ماس فوليوميك ديال لير ايغال 1,149 kg fois le mètre à la puissance moins 3. La conductivité thermique de l'air égale à 0,0258 watts fois le mètre moins 1 Kelvin moins 1. La viscosité dynamique égale à 18,4 fois 10 à la puissance moins 6 pascal fois seconde. Ou la capacité thermique massique égale à 1006 joules par kilogramme fois Kelvin. Donc question وحده اللي غادي نحاولوا نجاوبوا عليها اخواني هي calculer le flux de chaleur échangé par convection entre le mur et l'air. دونك هذا هو السؤال الوحيد اللي غادي نحاولوا نجاوبوا عليه، ولكن كما كتلاحظوا اخواني ما غاديش يكون بهذه البساطه، لان كنعرفوا بانما لو فلو ايشونجي بار كونفيكسيون كما شفنا في التمارين اللي سابقين
كيساوي لنا لو كوفيسيون ديشونج اللي هو h فوا لا سيرفاس فوا لا ديفيرونس دو تمبيراتور. دونك هذه هي العلاقه ديال لو فلو ايشونجي باغ كونفيكسيون بالنسبه لدوك التمارين اللي كنا شفناهم سابقا، ولكن كانوا عاده في لي دوني كيعطيو لنا لو كوفيسيون ديشونج. في هذا التمرين هذا ما عطاوناش نهائيا لو كوفيسيون ديشونج، يعني خصنا حنايا نقلبوا عليه. داكشي علاش قلت لكم الاخوان هذا التمرين غادي يكون تمرين جديد اللي غادي يفوتنا بزاف ديال لي غولاسيون، بزاف ديال المراحل باش نقدروا نجاوبوا على هذا السؤال. الوغ غادي نكملوا نشوفوا لي دوني ديال ليكزارسيس. عطاونا لا كوريلاسيون اكسبيريمونطال اون كونفيكسيون ناتورال ايغال نو7 ايغال سي فوا غراشوف برونت فوا ا لا بويسونس ان. دونك هادو غادي نشوفوهم من بعد. وعطاونا واحد لو طابلو اللي فيه واحد لا كونستونت سي ديال لو نومبر دو نو7 في لا كونفيكسيون ناتورال. دونك بالنسبه لهاد التمارين اخواني اخواتي لا كوريلاسيون غالبا في التمارين اللي غادي تجبروهم في لا كونفيكسيون ناتورال ما كيعطيولكمش غير واحد لا كوريلاسيون، كيعطيوكم زوج ولا ثلاثه ديال لي كوريلاسيون، وانتم انطلاقا بلي نومبر اللي غادي نشوفهم في التمرين خصكم تحددوا اش من كوريلاسيون اللي تخدموا بها باش تلقاو لو كوفيسيون ديشونج. دونك غادي نعاود باش الاخوان يتبعوا معنا مزيان. غالبا في التمارين من هذا النوع هذا كيعطيو في لي دوني ديال ليكزارسيس زوج ولا ثلاثه ديال لي كوريلاسيون، وكيخليو الطالب ولا التلميذ هو اللي يقلب على اش من كوريلاسيون يخدم بها انطلاقا من لي نومبر اللي غادي يحسبهم. وهاد لو نومبر غادي نشوفوهم ان شاء الله في هذا التمرين. دونك هذا التمرين غادي يكون بمثابه واحد ليكزامبل اللي يعطيكم الطريقه كيفاش تخدموا مع بهاد لي كوريلاسيون، وبالنسبه لهاد التمارين اللي غادي تلقاو معهم دائما في الدومين ديال لو ترانسفير تيرميك. الوغ قلنا لا كوريلاسيون اكسبيريمونطال هي دونك ان يو لو نومبر دو نول7 ايغال سي لا كونستانت ديال لا كونفيكسيون فوا غراشوف فوا برونت ا لا بويسونس ان. دونك هاد لي نومبر كاملين غادي ان شاء الله نحاولوا نحسبوهم في لا سويت ديال ليكزارسيس. الوغ غادي نبداو واحد لو بتي رابيل. دونك هاد لو رابيل غير دي ديفينيسيون ديال هاد لي نومبر اللي غادي نشوفوهم في هاد التمرين، وغادي نخليكم نتوما ان شاء الله تحاولوا انكم تزيدوا تبحثوا عليهم باش تاخذوا بلوس دو ديتاي على هاد لي نومبر. دونك قلنا لو نومبر الاول هو لو نومبر دو غايلي est un nombre sans dimension utilisé en mécanique des fluides et caractérisant le transfert de chaleur au sein d'un fluide. Inférieur à une valeur critique de l'ordre de 1700, le transfert s'opère uniquement par conduction, tandis qu'au-delà de cette valeur, c'est la convection libre en naturel qui devient prépondérante. Donc, le nombre de Rayleigh يعطينا واحد الفكرة أن le transfert ديالنا واش كاين غير par conduction إلا ما كانش يديباسي لنا واحد لو نومبر ديال 1700، ولا convection libre ولا ناتورال إلا كان أكبر من هاد لا فالور ديال 1700. نقدروا نعطيو ليكيفالون ديال هاد لو نومبر في لا ميكانيك دي فلويد بلو نومبر دو راينولدز. دونك لو نومبر دو راينولدز كما شفنا في لا ميكانيك دي فلويد اخواني الا كان كيديباسي لنا واحد لو نومبر كريتيك كنقولوا رانا في لا ناتور توربيلون، والا كان قل كنقولوا لامينير. دونك غايلي هذا هو لوبجيكتيف ديالو بالنسبه في لو كا ديال لو ترانسفير تhermique. Le nombre de Prandtl est un nombre sans dimension si le rapport entre la diffusivité donc de la quantité de mouvement liée à la viscosité cinématique et celle de la chaleur liée à la diffusivité thermique. Le nombre de Prandtl compare la rapidité des phénomènes thermiques et des phénomènes hydrodynamiques dans un fluide. Ou le nombre tel que le nombre de Nu7 est un nombre aussi sans dimension utilisé pour caractériser les transferts thermique entre un fluide et une paroi appelée transfert convectif. Donc بالنسبه للنومبر دو نوسات غادي نتلقاوه غالبا اخوانا اخواتي في لو ترانسفير باغ كونفيكسيون. بالنسبه لو نومبر دو غايلي قلنا غادي يحدد لنا لا ناتور دونك ديال لو ترانسفير دو شالور. وبالنسبه لو نومبر دو برونت هو قلنا لو رابور entre la viscosité cinématique ou la diffusivité thermique. دونك هادو ثلاثه ديال لي رابيل. غادي يبقى لنا واحد لو نومبر اللي تعمدت انني ما غاديش نحط لا ديفينيسيون ديالو باش نتوما اخواني تحاولوا تقلبوا عليه وتشوفوا لا ديفينيسيون ديالو وشنو لوبجيكتيف ديالو في لو ترانسفير تيرميك.
وتنوطيوه عندكم كما غادي تنوطيو هاد لي نومبر كاملين. دونك سون ديمونسيون اخواننا اخواتي ملي كنسمعوها يعني كل نومبر من هاد لي نومبر ما عندوش وحده. ندوزو لا سويت ان شاء الله. قلنا لوبجيكتيف ديالنا ديال التمرين هو اننا نحددوا لو فلو دو شالور كونفيكتيف. الوغ باش غادي نحددوا لو فلو عطاونا لا كوريلاسيون اللي كنا شفناها سابقا. دونك غادي نحاول اخواني ناخذ واحد واحد لازير. دونك كما شفنا في لي دوني ديال لو بروبليم دونك عطاونا لا كوريلاسيون اللي هي نوسلت ايكال سي فوا غراشوف فوا برونت على بيسونس ان. حنا غادي نحاولوا نحسبوا لو نومبر دو غراشوف اللي ما عطاتش لا ديفينيسيون ديالو في لو رابيل اللي هو اللي خصكم تقلبوا عليه فوا لو نومبر دو برونت اللي غادي نحسبوه حتى هو عندنا لا غولاسيون ديالو. وانطلاقا من هاد الزوج ديال لي فالور غادي نحاولوا نخرجوا لا كونستانت سي من لو طابلو اللي عطاونا في لي دون. دونك ما غاش نقز المراحل اخواننا اخواتي غادي نمشيو ايتاب بار ايتاب. لو نومبر دو غراشوف لا غولاسيون ديالو هي هادي غراشوف ايكالا بيتا فوا جي فوا دلتا تي فوا rho à la puissance 2 fois L à la puissance 3 divisé par nu à la puissance 2. Alors bêta هي la dilatation thermique. Donc حاولوا اخواني اخواتي تنوطيوها la dilatation thermique. تقدروا تقلبوا على la définition ديال la dilatation thermique. G هي l'accélération de pesanteur. Delta T هو la différence de température يعني la température du mur moins la température ديال l'air. Rho هي la masse volumique ديال l'air و L هو la longueur ديال le mur ديالنا و nu هي la viscosité ديال l'air. Alors عطاونا la température moyenne donc قلنا هي 30 degrés ما بين لأن la température ديال le mur هي 40 degrés و la température ديال l'air هي 20 donc دارت la moyenne عطاتني 30 degrés و la relation ديال la dilatation thermique bêta كتساوي لنا 1 sur T. دونك دائما باش نحسب لا ديلاتاسيون كندير 1 سور لا تمبيراتور اللي معطيه عندي في لي دوني ودائما كتكون اخواني اخواتي لا تمبيراتور خصها تكون بالكلفين. داكشي علاش الا لاحظتوا درت 30 زائد 273 باش نحول هاد لا تمبيراتور للكلفين. دونك غادي نتلاقى ان بيتا ايكال 0.0033 كلفين على بيسونس موان زي. دونك خرجت لا فالور ديال لا ديلاتاسيون تيرميك غادي نمشي نعوض بلي دوني اللي عندي في ليكزارسيس. عطاونا لاكسيليراسيون دو بوزونتور هي 9.81 متر بار سكوند او كاري. في بعض الاحيان ما كتكونش في لي دوني يعني دائما كنخدموا بهاد لا فالور يعني من الاحسن ان الانسان يكون يعرف لا فالور ديال لاكسيليراسيون دو بوزونتور. لو دلتا تي ايكالا 20 كلفين متفقين معايا. دونك واخا عطينا لا تمبيراتور هنا بالدوغري سيلسيوس مي كيكون عندنا لا ديفيرونس دونك الا كانت عندنا بالدوغري سيلسيوس ولا بالكلفين غتبقى نفس لا فالور. متفقين ولا لا؟ لان الا حاولت انني نزيد نشرح هذه عندي 40 دوغري سيلسيوس وهنايا 20 دوغري سيلسيوس. الا بغيت نحولها للكلفين غادي نزيد ندير هنا زائد 273 وهنايا زائد 273. دونك مادام عندي الناقص هنايا 273 غتمشي غتبقى لي 40 ناقص 20 يعني الا كانت عندك لا ديفيرونس لا تمبيراتور الا كانت بالدوغري سيلسيوس ولا بالكلفين كتبقى نفس الشيء لان راه عندك اون ديفيرونس. لا ماس فولوميك كنا يا اخواني هي 1,149 كيلوغرام بار متر كوب. لا فيسكوزيتي ايكال 18,4 فوا 10 على بيسونس موان 6 باسكال فوا سكوند و لا لونغور ايكال 6 متر. عطاوها لنا في لي دوني ديال لو بروبليم. وبالتالي غادي ندير اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلقى ان لو نومبر دو غراشوف كيساوي لنا 5.45 فوا 10 على بيسونس 11 و بيان سور قلنا سون ديمونسيون يعني ما غاديش تكون عنده وحده. وما تخلعوش اخواني اخواتي من كتشوفوا 10 على بيسونس 11 ولا 10 على بيسونس 15 دونك عادي جدا هاد لو نومبر دائما كيكون واحد العدد اللي هو كبير بزاف. الوغ حسبنا لو نومبر دو غراشوف غادي يبقى لنا لو نومبر دو برونت. Donc le nombre de Prandtl قلنا هو la différence ما بين la viscosité ou la diffusivité pardon thermique والعلاقة ديالو كتساوي لنا nu fois Cp divisé على lambda. D'accord? Donc Prandtl كيساوي لنا la viscosité fois la capacité thermique divisé على la conductivité thermique. نديرو une application numérique غادي نتلاقى أن
le nombre de Prandtl égale 0,718. مزيان. إلا تلاقيت لو نومبر دو Prandtl وتلاقيت لو نومبر دو غراشوف، لو برودوي ديالهم غادي يعطينا لو نومبر دو غايلي اللي شفناه في لو رابيل، دونك لو نومبر اللي كنا درنا لا ديفينيسيون ديالو. الوغ غادي ندير 0,718 داكوغ مضروبه في لو نومبر دو غراشوف اللي تلاقيناه في السلايد اللي سبق، غادي نتلاقاو واحد لا فالور ديال 3,91 فوا 10 على بيسونس 11. دونك العلاقه اللي كتجمع غايلي مع Prandtl و غراشوف، لو نومبر دو غايلي ايغالا لو نومبر دو Prandtl فوا لو نومبر دو غراشوف. هذا اخواني دائما نوطيوها عندكم. دونك on calcule alors le produit Rayleigh égale le nombre de Grashof fois Prandtl qui détermine le régime de convection naturelle, واش laminaire ou la turbulent. La valeur critique étant de 10 à la puissance 9. Donc إلا باقي كتذكروا معايا اخواني في الاول ديال الفيديو قلت بان لو نومبر دو غايلي كيلعب لو رول ديال لو نومبر دو غاينولز، هو غادي يحدد لنا واش عندنا لو ترانسفير غادي يكون لامينير ولا غادي يكون توربولون، وعطاونا لا فالور كريتيك اللي هي 10 على بيسونس 9. يعني ان لا فالور الا كانت لا فالور ديال غايلي الا كانت اصغر من 10 على بيسونس 9 غادي نقولوا ان لو ريجيم اللي عندنا لامينير، ولكن الا كانت اكبر من 10 على بيسونس 9 غادي نقولوا غادي يكون عندنا ريجيم توربولون. متفقين؟ دونك الا لاحظتوا يا اخواني لو ريزولتا اللي خرجت لنا عطاتنا 3.91 في 10 على بيسونس 11، يعني هاد لا فالور كبيره على 10 على بيسونس 9. دونك لو ريجيم اخواني اخواتي غادي يكون ريجيم دو كونفيكسيون ناتوريل توربولونت، قلنا لان لو نومبر دو غايلي سوبيريور ا 10 على بيسونس 9. متفقين؟ دونك هاد لا فالور ديال سي غادي نتلاقاوها في لو طابلو اللي شفناه في لي دوني ديال ليكزارسيس. دونك غادي ناخذوا لو كا ديال بلاك فيرتيكال لان عندنا لو مور بحال اون بلاك فيرتيكال. قلنا ان لو نومبر دو غايلي سوبيريور ا 10 على بيسونس 9، يعني ان لا فالور ديال سي كما كتلاحظوا هنايا سي اون كونفيكسيون توربولونت غتكون هي 0,1. مزيان. الا كانت عندي لا فالور ديال سي وكان عندي لو نومبر دو غايلي وكان عندي ان معروف، غادي نقدر نحسب لو نومبر دو نوسلت. دونك لو نومبر دو نوسلت العلاقه اللي شفناها في الاول هي سي غراشوف Prandtl على بيسونس ان. متفقين؟ دونك غادي ندير اون ابليكاسيون نيميريك مع كاع لي دوني اللي جبرتهم سابقا، غادي نتلاقى ان لو نومبر دو نوسلت ايغال 731,24. متفقين؟ وإلا كنتو معنا اخواني اخواتي في التمارين اللي سابقين كنا قلنا ان لا غولاسيون ديال نوسلت كتساوي لنا لو كوفيسيون دو كونفيكسيون فوا ال الا كنا خدامين بلا لونغور، ولا دي الا كنا خدامين في سيلندر، ديفيزي على لا كوندكتيفيتي تيرميك. متفقين؟ الوغ عندي نوسلت ايغالا سي غراشوف Prandtl على بيسونس ان وكيساوي لنا اش فوا ال ديفيزي على نوندا. دونك الا كان عندي هاد لو برودوي ايغالا 731,24 يعني نقدر نخرج اش اللي هو لو كوفيسيون دو كونفيكسيون، وبالتالي غادي نتلاقى ان اش ايغالا نوندا فوا نوسلت اللي هو 731,24 ديفيزي على ال. اذا لا فالور غيتساوي لنا 3,14 واط فوا متر على بيسونس موان 2 فوا كيلفين على بيسونس موان 1. دونك الا لاحظتوا يا اخواني اخواتي المشكل كامل في ليكزارسيس هو اننا نجبروا لا فالور ديال لو كوفيسيون دو ترانسفير بار كونفيكسيون. متفقين؟ دونك باش نتلاقاو دائما لو كوفيسيون ديشونج الا ما عطاوهناش في لي دوني ديال لو بروبليم، خصنا ضروري نخدموا بدي كوريلاسيون اللي غادي يكونوا معطيين في لي دوني وندوزو من هاد لي زيتاب. يعني غنحسبوا لو نومبر دو غايلي، نحسبوا لو نومبر دو غراشوف، نحسبوا لو نومبر دو Prandtl، وانطلاقا من هاد لا غولاسيون اللي شفناها في الاخير نحددوا لا فالور ديال لو كوفيسيون ديشونج. الا تلاقيت لو كوفيسيون ديشونج غادي يبقى لي نطبق غير العلاقه اللي كنعرفها ديال لو فلو دو شالور échangé اللي هو H fois S fois la différence de température. Donc H égale à 3,14
لا سيرفاس عطاونا 6 في لا هوتور وعطاونا 10 في لا لونغور. دونك لا سيرفاس غادي يساوينا 6 فوا 10 فوا لا ديفيرونس دو تمبيراتور ما بين لو مور و لير. غادي نتلاقى لو فلو ايكالا 3768 وات اللي هي 3,77 كيلو وات. دونك هذه هي لا فالور ديال لو فلو دو شالور ايشونجي واللي كانت مطلوبه طالبينها منا في التمرين ديال اليوم. دونك حتى لهنا اخواني اخواتي غادي نكون وصلنا للنهايه ديال التمرين. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا معنى التمرين، لان التمرين خدمنا فيه علاقات جداد. ما نظنش واش انني خدمت ديجا درت ديجا تمارين في القناه اللي خدمت بهم هاد المراحل هادو في الترانسفير تيرميك. كما العاده اخواني غادي التمرين ان شاء الله غادي تلقاوه في لو درايف في لا ديسكريبسيون. دونك التمارين الاولى اخواني اخواتي اللي بديت فيهم القناه ما بقاوش عندي كاملين، ضاعوا لي لانني كنت غيرت البيسي. داكشي علاش كما وعدتكم في 3 ديال الفيديوهات ولا 4 اللي سابقين انني غادي نبقى ان شاء الله ننزل هاد التمارين في لو درايف، ولو لين غادي نخليه لكم في لا ديسكريبسيون. يعني غير تطاو على لو لين غادي يديكم ديريكتومون لهاد التمرين هذا، وتقدروا تحملوه وتخليوه عندكم باش من بعد ان شاء الله تراجعوا العلاقات اللي فيه. دونك الى عجبكم المحتوى ديال القناه اخواني اخواتي ما تردوش انكم تشتركوا في القناه الا كنتوا اول مره تشاهدوا القناه ديال بي ام شان، وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش كاع الاخوان والاخوات كلهم يستافدوا، وكاع الطلبه اللي متبعين هذا الدومين ديال السيونس. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.